نتوجه إن شاء الله إلى بيت أخونا يوسف عبيد الخميري أبو عبيد. إن شاء الله بنزور اليوم على السحور، مأدبة السحور، نشوف الشباب إن شاء الله هناك كلهم بمناسبة البيت الجديد. الله يجعل إن شاء الله بيت عامر بأهله رب العالمين، يعطيكم خيره ويكفيكم شره يا أبو عبيد أنت وعيالك إن شاء الله، ويهنيكم فيه. بيت العامر يا ابو عبيد، يعني بيت العامر ان شاء الله. حبيب الله يجزاك. يعطيكم خير ان شاء الله ويكفيكم شره يا رب العالمين. التقينا بهالحبيب الغالي هذا ياري. تسلم. يا الله يطول لي في ما عمرك. بغيت اشوفك. اي بس سنين ما شفتك. اي والله. ها سبحان الله سبحان الله. ما بغينا نشوفك. سبحان انا حسبتك انقرضت. لا لا موجود. موجود؟ الحمد لله. ممكن اصورك؟ ما عندي ابوي. منو؟ يدك خبره؟ خبره هذا. هلا بالحبيب. جزاك الله خير يا يوسف، جزاك الله خير يا يوسف. شكرا ابو عبيد على الدعوة، والف مبروك ان شاء الله. الف مبروك على البيت ان شاء الله، والله يعطيكم خير ان شاء الله ويكفيكم شر يا رب العالمين. وشكرا كل من حضر، اخوان صراحة، وشفنا الغالي جرسان كبير ما شايفينه من زمان. هالريال هذا الطيب هذا ياري اخو عزيز وغالي. ان شاء الله نشوف البقية باذن الله في القريب العاجل باذن الله، نلتقي مع الجميع ان شاء الله. السلامة.